خويا بلال، السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك خويا جوكر. لاباس خويا متشرفين. بلال؟ والله غير لاباس الحمد لله، متشرفين بزيارتك عندنا خويا جوكر. الله يعطيك الخير. ان ربي شاء الله تكون يحفظك. في الخير علينا ان شاء الله يا خويا. الله راك يطول محبوب عمرك. الجماهير يا اخي ربي العزيز. يحفظك، الله يطول يحفظك عمرك. خويا جوكر. خويا بلال، انتم هنا واش تخدموا في المحل؟ شوف خويا جوكر، حنا عندنا multi-marques في l'électroménager خويا جوكر. عندنا نبداو من réfrigérateur، les machines à laver، les micro-ondes، les lave-vaisselle، les télés، الله les plaques يبارك. chauffantes. واش يسحقوا في الدار كاينه. تسمى واش يدوموندي ال client، واش يدخل، واش يدوموندي دارو يلقى عندي ان شاء الله. ربي يحفظك. بات خوتي العزاز، خونا بلال بزاف الزبائن تاعو ما عندهمش فيسبوك. قرر، قال لي، اتصل بيا قال لي: يا خويا جوكر، حبيت نفتح قناة في اليوتيوب، كيفاش ندير؟ رانا فتحنا له قناة في اليوتيوب، بصح هذا الشيء ما يكفيش خوتي العزاز، لازم هما تاني يدعموك. ان شاء الله يا بصح خويا. شنو انت تهلا فيهم ماذا بينا. بالمعلومات. هما خويا جوكر، شوف les clients الزبائن لازم تتهلا فيهم باش يتهلاو فيك ربي خويا العزيز. يحفظك، ربي اللهم امين. يحفظك. حنا باش نقدروا نتهلاو بالزبائن تاعنا، نقدروا نتهلاو فيهم بال prix، la qualité. الله يعطيك الخير. ça بحاجة ال service، la garantie، service après-vente، التوصيل مجاني للدار خويا العزيز. ما شاء كل الله. حاجة عندنا هنايا متوفره، à part هما يدعمونا يا خويا الله يعطيك ويكونوا الخير. تساند لينا ان شاء الله ربي يا خويا. يحفظك. الحمد لله الناس تعرفنا هنا في الحميز، عندنا des clients. انا علاش راني هنايا؟ على بالي. الله يعطيك justement الخير. حنا راه عندنا، على بالنا بلي عندك مصداقية. شعبية ومصداقيه، c'est pour ça اللي حنا اللي راه حضرنا معنا اليوم. ربي justement. يحفظك. ان شاء الله حنايا رانا في الخدمة هنايا، وماذا بينا chaque produit نحطوه نهضروا عليه très très bien، ونحطوا غير ال produit اللي يكون في متطلبات الجميع خويا جوكر، ما بارك نحطوش الله فيك. même من الخدمات ما بعد البيع، إيه كاين problème نستقبلوه كيما استقبلتو في ال début في البيع، هذه نستقبلوه أهم في حاجة. ال retour خويا. هذه هذه أهم اهم حاجة حاجة. و très important، puisque كاين ناس يهمها البيع برك خويا. انا اليوم ماهوش همي البيع. ربي البيع الحمد يحفظك. لله رانا نبيعو الحمد لله وكاين الخير ان شاء الله الله. يعطيك الخير. خويا بلال، تهلا في روحك. يتهلا فينا ربي خويا جوكر، نتلاقاو في ساعة الخير ان شاء ان الله. شاء الله يا ربي. والسلام للمتتبعين ان شاء الله تاعنا، وان شاء الله شكراً. يتهلاو فينا. ندير لك خاتمه. ان شاء الله يا خويا، تفضل خويا، vas-y. خوتي الاعزاء، رانا لحقنا نهاية la vidéo تاعنا. نتمنى عجبتكم الجولة الرائعة تاع اليوم مع خونا بلال، ودعموه في القناة تاعو الجديده، وربي يحفظكم كاع كيما راكم. جزائري وافتخر، وتحية les Algériens وين ما كانوا. كان معكم خوكم جوكر وخونا بلال البخاري في فيديو جديد، ترقبوا جديد ان شاء الله، ديما معنا. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في فوسكم خوتي العزاز، نتلاقاو في ساعة الخير ولقانا الاخير في الجنه. سلام.